لو هتختار تتجوزي جنسية واحد غير مصري، هتكون مين؟ فرنساوي. فرنساوي، فرنساوي. لمين الله اصلا انه الفرنساوي بيقبل يتجوزها وهي مثل دفتر التلوين ودفتر الرسم، ما تاركه مطرح بجسمها الا وراسمه عليه. هون رسمت لي ورده، كاتبه بيت شعر، راسمه فراشات، بعد ناقص ترسم دراجة نارية على جبينها يعني. عندي حساسية في عينيا، فقررت ان انا البس نظارة حفظ شوية عشان خاطر عيني وكده. نضارة؟ هلا هيدي نضارة؟ هيدي مراية سيارة مش نضارة. بعدين إذا عندها حساسية بتجيب دواء، ما بتحط نضارة. إنه بالمنطق البنت بتحط مكياج على وجهها حتى تصير حلوة، هيدي حاطة مكياج على وجهها قام صارت بشعة. بتحسه لازم تنقع شي شهرين بمسحوق الغسيل، ولازم نفرك وجهها ونشيل عنه شي 15 طبقة حتى يرجع وجهها أبيض مثل وجهي. يعني بحب الناس الفرنساويين، فرنساويين يعني عندهم رحمة. ولك هيدي شو قصتها؟ شو مشكلتها مع حرف الراء بكلمة فرنساوي؟ فرنساوي يا عمي، فرنساوي، فرنساوي، okay، مش فرنساوي. فرنساوي.